السلام عليكم خاوتنا، j'espère راكم bien. والله الحمد لله خاوتنا، 3 مقابل 3، تعادل 5، الحمد لله تعادل ماشي الخسارة. خاوتنا، رجل المقابلة بن زية، هدفين وتمريرة حاسمة بدون منازع. شفنا أداء رائع، هدف رائع من بنزيما. قلت لك بنزيما، بنزية خوتي، عنده طريقة لعب بنزيما. على كل حال اداء رائع من بنزية خوتي. شفتوا البيت تاعو الثاني، الهدف الثالث اللي ماركة ب coup de ciseaux. خاوتنا، اليوم خوتي الشوط الاول خطا خطا خطا. الشوط الثاني شفنا كي دخل قندوسي وزروقي التم وين شفنا توازن في وسط الميدان، شفنا الكره تطلع بسرعة من الدفاع لوسط الميدان ومن بعد الهجوم. هذا العامل تاع قندوسي خوتي، اضافه كبيرة قندوسي خوتي، هايل هايل قندوسي من الاخر خوتي. عندنا بنزيه، قندوسي، وعندنا ايت نوري، هاد ثلاثه. وشفنا ثاني ايت نوري كي لعب له حجام موراه، شفنا الاضافة الكبيرة ثاني اللي دارها ايت نوري في الهجوم. تسمى ما ولاش عنده واجبات دفاعيه، ما يوليش للور، ما يخممش على la défense، ولا شفناه في الهجوم احسن. وانا في رايي خاوتي كون نلعبوا بن سبعيني arrière gauche ونطلعوا ايت نوري فوقه، حاجة مليحة للمنتخب، ويولي عندنا côté gauche ضامنينه ان شاء الله باذن الله. خوتنا، قلت لكم الشوط الاول والو، الشوط الاول ما نهضروش كاع عليه. في الشوط الثاني كان تحسن. عندنا ثاني مشكل في الدفاع كالعادة خوتي، كارثة الدفاع. استقبلنا ثلاث اهداف خوتي، ثلاث اهداف في مباراة واحده، ماهيش حاجة قليله. خوتي، ان شاء الله تزيد يتحسن في المقابلات الجاية مع المدرب الجديد هذا تاعنا. واش عندنا؟ عندنا فوز ومباراة هذه تعادل، حاجة مليحه، مزيان ما خسرناش باش يريحوا المعنويات مرتفعة تاع اللاعبين. خوتي، انا في رايي نولي نلعب بقندوسي وايت نوري، بونجاح، بنزيه. خوتي، واش ربحنا من هذه المباراتين؟ قندوسي وبنزيه، هاد الزوج vrai ربحناهم، اللي ما كانوش في التشكيلة تاع بالماضي وجاو هاد الخطرة vrai اضافه كبيرة للمنتخب. قندوسي في وسط الميدان وعندنا بنزيه في الهجوم. مور هاد المباريات direct خوتي ما عندناش مباريات وديه، عندنا مباريات تاع تصفية كاس العالم contre غينيا و contre رواندا، اوغندا. عندنا هاد زوج مباريات direct تاع كاس العالم. تسمى في هاد زوج المباريات اللي لازم يدير التشكيلة اللي حيدخل بها المباراة الجاية تاع تصفية كاس العالم في جوان. خوتي، فيها خير ان شاء الله. خوتي، ان شاء الله يكملوا هكا l'équipe، وان شاء الله ما يتبليسوناش les joueurs باش المدرب يولي عنده خيارات كي يجي ي convoquer les joueurs يكونوا تما كاع في forme. وعندنا خوتي بلايلي ومحرز عندهم مكانه خوتي، كيما ال côté gauche، ال côté droit محرز ما تقولوليش ما كاش بلاصتو، ومنا ثاني عندنا بلاصة بلايلي، يا لو كان في الدكة يكونوا في les remplaçants، دخلهم في الشوط الثاني تسحقهم، وعندهم خبره في افريقيا، ولاعبين ممتازين يلعبوا لك 40 دقيقه، 35 دقيقة مرتاحين، زعما يلعبوا ب forme كبيره. يا لو كان شوط واحد نسحقوهم في المنتخبات الزوج ثاني، ما ننساوهمش خوتي. خوتي، نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. السلام عليكم.